انت خيمتنا الأمينة وانت ميزان العدل، ظلمة من غيرك الدنيا وانت لمام الشمل. يا أبي يا أبي اسعفني بكلام كلام أوصفك به يا رجل. قبلة مني التجا عيدك لسجادة صلاتك على يدك عن النظارة القديمة على ثيابك على كتابك على شيبك صورتك تطلع أمامي بأي موقف خطير. نجحت في تقليد صبرك يا أبو الصبر الكبير يا أبي.